فجأة حتلاقي حالك مو مهتم بشي، ما بتفكر ولا بدك تفكر، كرهان الناس وأول حالك، ضايع مو عرفان شي، تتذكر الماضي بتنجرح، بتحاول إنك تنسى ما بتقدر، بتدمع عيونك وبتضحك لأنك وقت حتشوف مشاكل الناس حتهون عليك مشكلتك، بتختم أي حديث بكلمة ما بعرف. انت بهاي اللحظة عن جد بتكون ما بتعرف شي، ما بتعرف شو صاير معك، ما بتعرف لوين رايح، ما بتعرف شو لسه رح يجي بدربك، ما بتعرف شو صلك وشو رح يصيرلك. بتتمنى لو فيك تطفي عقلك، تطفي قلبك، تطفي ذاكرتك، تطفي ماضيك، تطفي وجعك، تمحي كل شي، تفيق الصبح، تمحي الظلام بدون قهر، تمحي الحرب بدون خوف، تمحي الحب بدون غصة، تمحي الماضي بدون تردد، تمحي الجرح بدون بكاء، بضحكة مريضة تختم فيها يومك وبتقنع حالك إنه بكرة أحلى.